يعني شيء مؤلم جدا ان ما زالت هناك صفقات تعقد، ومع الاسف الشديد يعني ظننا جميعا انه ربما لا نجد فساد جديد، لكن الامر لم يتضح حتى الان. عندك قراءه لفكره الفساد اختفى ولا لسه موجود؟ لا، هو انا شيء يهمني اكتر ان الوعي عندنا لابد انه يتحسن شويه. احنا عندنا نموذجين من نماذج التطور الديمقراطي في التاريخ كده، النموذج اللاتيني والنموذج الانجلو ساكسوني. النموذج الانجلو ساكسوني نموذج هادئ ومتطور، وارقى الديمقراطيات في الغرب هي من هذا النموذج. الدول الاسكندنافيه كلها وتلاقي دول راقيه كلها محترمه. النموذج اللاتيني دايما دموي، يعني المثال الشهير ليه الثوره الفرنسيه. انا ما عنديش استعداد بصراحه ان مصر تدخل في نفق مظلم 10 سنين مثلا على بال ما يبقى فيها ديمقراطيه. طب انت شايف، يعني خلينا اخد اجابه من الاستاذ اسامه وبعدين ارجع لك في فكره، شايف ايه الايجابي في المشهد؟ يعني ايه الكويس؟ فكره اننا فعلا بدانا نعرف، بدانا نتكلم، بدانا يعني نغير افكارنا للافضل، ولا احنا في اي مرحله يا استاذ اسامه؟ يعني انا شايف ان الثوره قدمت بسقوط النظام ده شيء جميل جدا وما كناش نتخيله. نعم، النظام السابق. نعم. فتحت افاق جديده على الحريه وعلى التعبير وعلى ابداء الراي واستعراض وجهات النظر، ده شيء اجمل واجمل. لكن المفروض بعد الثورات ما بتنتهي، الثوره لما بتقوم بتفكك. المفروض بعد ما الثوره تنتهي وبرحيل النظام بيبدا عمليه كما كانت تقول الحكمه دائما، فكره ان تقود وانت في الهزيمه، ربما الاصعب هو ماذا بعد ان تنتصر. ماذا بعد يعني انتصرت، هتعمل ايه بعد كده؟ بالظبط. الثوره قامت واسقطت نظام، ايه اللي بعد كده؟ هذا اهم واخطر، تجميع ما فكك. نعم. طيب استاذ خالد، عندنا اختيار اخر او ثاني في هذا اللقاء؟ يعني هي قصيده توقف. نعم. دي إلى روح صديقي حسام تمام. حسام تمام كان من الناس المحترمة جدا. الوطن يفتقد لأمثال حسام تمام في هذه اللحظة. نعم. رحمة الله عليه. نعم. لماذا توقفت عن قهوة الأمسيات وقررت في لحظة أن تلبي نداء الممات، وقدرت أن تكتفي راحلا في بلاد الشتات، وأرسلت في كل صمت ضجيجا من الذكريات. لماذا أجبني؟ أهل قد سئمت عناء الحياة؟ أم الموت طاش فيا ويله حين يمضي يمزق في الأمنيات؟ هو الموت يهذي فكل عزيز رخيص لديه، وكل شعاع جميل سيفنى، وكل سعيد سيأتيه آت. نعم. هو الموت يهذي ويبقى سؤالا سرى في الحنايا، لماذا توقفت عن قهوة الأمسيات؟ رحم الله حسام تمام. شكرا جزيلا لك يعني يا أستاذ